Good morning, dear student. How are you today? Hope you are fine and safe all the time. Today, in this lecture, we are going to solve application 3 related to chapter 3, okay? It's the bidimensional chromatography. We talked previously in chapter 3 what do you mean by the chromatography paper and how the chromatogram is obtained. So هيدا lecture related هيدا البارت يلي نحن أخدناه من الدرس. A bidimensional chromatography is performed using a mixture of different human amino acids. So we took a different mixture of different amino acid. So we took the هيدول يا teacher amino acid asparagine, glutamine, serine, cysteine, glycine, threonine, histidine, lysine, tyrosine and valine. طبعا هيدي الكروماتوغرافي paper it's the control sample. شو يعني أول شي؟ اللي بقصد فيه إنه بالكروماتوغرافي paper بيكونوا عارفين مطرح، يعني مثلا نحن عملنا كروماتوجرام وشفنا نحن وين الامينو اسيد موجودين بهيدا how do they migrate in the chromatography paper. لاحظت مثلا الاسباراجين هون this means that الاسباراجين طبعا هي اول شيء حسب المولر ماس بتعمل migration of the amino acid. بعرف انه انا الاسباراجين وين ما كان بأي سيكونس بيكون مطرحه هون بالكروماتوغرافي بيبر. الفالين مثلا مطرحه هون. هلا انا اذا بدي اعمل، يعني اذا انا مثلا عندي شايفين هيدي يا تيتشر، هيدول 3 ما بعرفهم انا الامينو اسيد هودي، برجع للكنترول. يعني هيدي وين جاي؟ عهوات مين؟ عهوات الاسباراجين، معناته هاي اسباراجين. هيدي جاي عهوات مين؟ اللايزين، صح؟ وهيدي يلي بالنص جاية عهوات الألانين بعتقد. اوكي؟ so هيدي مثلا for example شايفينها هاي جاي عهوات الفالين so it's the valine. هاي يعني هيدي فالين. أنا بهيدا الكروماتوغرافي paper هي control sample منها بعرف أي كروماتوغرافي paper بتعطوني هيك نقاط، بعرف كل وحدة وين مكانها لما أنا بقارنها مع الكنترول sample. okay? So the chromatogram of the figure 1 is thus obtained. figure 2 هيدي عملنا الفيجر الكروماتوجرام اللي هي الكنترول فيجر. أما الفيجر 2 يا teacher shows the result of tetrapeptide. تترا معناتها 4 hydrolysis of an individual X. so في عنا individual اسمه X. هيدا الانديفيدوال عنده يعني بيبتايد اللي هو جزء صغير من البروتين. تترا بيبتايد يعني هيدا البيبتايد made up of 1 2 3 4. تترا means 4 made up of 4 amino acid. Whereas figure 3 shows the result of the hydrolysis of the same peptide of another individual Y. So here we have individual X. عنا التترا peptide of individual X made up of 4 amino acid, and here we have individual Y كمان the same peptide. يعني مثلا هيدا البيبتايد for example هو insulin for example الهرمون insulin، معناته هيدا كمان الهرمون insulin لأنه عم بيقلي shows the result of hydrolysis of the same peptide، يعني نفس البيبتايد of another individual اللي هو هيدا الانديفيدوال Y. بدي اذكر شو معنات hydrolysis يعني نحنا عنا البيبتايد اللي هو chain of amino acid، وبين كل amino acid وكل amino acid في عنا peptide bond. هيدي البيبتايد بوند بنقصها، بتنقص طبعا انزيم. هيدا الانزيم لما يقصها لهيدي البيبتايد بوند، هيدي العملية اسمها هيدروليسيس، يعني تفكيك. عم فكك أنا التترا بيبتايد into 4 amino acid. بس بلاحظ أنا الانديفيدوال واي عنده 1 2 3 amino acid، ما عنده 4. يعني أنا هون بعرف إنه في عنا anomaly، في عنا شيء abnormal not normal.
Tetrapeptide is a peptide اللي composed of 4 amino acid. The first question indicate the amino acid forming this tetrapeptide. يعني هيدا التترابيبتايد اللي عند individual X أو individual Y. شو هن الأمينو أسيد يلي بقلبه؟ مثل ما قلت لكم نعمل comparison. مثلا هيدي وين جاي مطرحها؟ مثل مطرح هيدي. So هيدي asparagine. هيدي وين جاي مطرحها؟ مثل مطرح هيدي. So هيدي لايزين. أنا هودي مش ما بكون كاتبيت لكم إياهم، أنتوا بتعملوا comparison. مثلا هيدي جاي مطرحها مطرح جاي مطرحها مطرح الألانين. هيدي ألانين وهاي فالين. So هيدا التترابيبتايد معمول الأنسر asparagine, لايزين, ألانين, فالين. Okay? Now calculate the molar mass of this tetrapeptide. إذا بلاحظ أنا من تحت في عندي المولر mass of each amino acid. عندي كل المولر ماس هول الأرقام هن لكل أمينو أسيد موجود. طب هو قال لي بس بده المولر ماس هيدا التترابيبتايد. يعني بدور وين الأسباراجين هيدا أسبارتيك أسيد يعني 133 بلس الألانين. قديش الألانين؟ فتش عليه وينه الألانين؟ هي 89 يعني 133 بلس 89. اللايزين يلي هو كمان بلس 146. فالين يعني بلس 117. بجمعهم كلهم مع بعض وبيطلع عندي the molar mass of the tetrapeptide. Okay? Now can you determine the sequence of this tetrapeptide? And we have to justify. When I say the sequence, it means what do you mean by the sequence؟ يعني ترتيبهم. Okay. No. Can we كيف نحن بنعرف ترتيبهم؟ يعني أي الأولى أي الثانية أي الثالثة؟ كيف بدي أعرف؟ يعني ما فيني أعرف يعني. Since amino acid migrate depending in their molecular weight and not in their order. حسب المولر mass they migrate. حسب الموليكولار weight حسب تقلن يعني وزنهم. الموليكولار weight اللي هو طبعا نفس المولر ماس هن بينعمل لهم مايجريشن بالكروماتوغرافي بيبر مش حسب ترتيبهم. يعني for example ممكن يكون التشين معمول من for example معمول من أسباراجين يعني هيك أسباراجين بعدين في بيبتايد بوند ألانين بعدين في بيبتايد بوند فالين بعدين في بيبتايد بوند لايزين. اوكي بالهيدروليسيس نفكوا هودي البيبتايد بوند ونفكوا كلهم عن بعض هالاسباراجين ألانين لايزين فالين. طب لما هن بينعمل لهم مايجريشن بالكروماتوغرافي بيبر بينعمل لهم مايجريشن حسب تقلهم حسب المولر ماس اللي إلهم مش حسب ترتيبهم. يعني بلاحظ مثلا أسباراجين ألانين شايفين هاي فالين وهون اللايزين يعني مش حسب ترتيبهم بينعمل لهم طبعا migration. So حسب الموليكولار weight. لذلك نحن ما فينا نعرف ال sequence of this tetrapeptide from the chromatography paper. Okay? Now question 4. The mRNA sequence from which the peptide is translated is mRNA هو هيدا GAC, GCC, AAA, GUA. هيدا mRNA. طبعا كل الثلاثة نحن قلنا عنهم بنسميهم codons أو بنسميهم triplets. هو الأفضل codons طبعا. Codon they code for one amino acid. For example GAC code for one amino acid, GCC for the other amino acid, AAA for the other. Okay, that's fine. The question is write the sequence of this tetrapeptide. Okay, بدنا نكتب sequence of the tetrapeptide.
أكيد أنا بس أعطاني ال mRNA sequence أكيد أنا صار فيني أعرف ال sequence of the tetrapeptide، يعني وين الأسباراجين، أي وحدة الأولى، أي وحدة الثانية، أي وحدة الثالثة، وأي وحدة الرابعة. شو بعمل؟ أكيد ما فيني لحالي، لازم أرجع للشو؟ لهيدا يلي اسمه Genetic Code Table. أول وحدة يا teacher GAC. وين ال GAC؟ GAC هيها GAC هيها، يعني هي الأسبارتيك أسيد، يعني أول وحدة أسبارتيك أسيد، ماشي؟ تاني وحدة GCC، نرجع للجينيتيك كود GC، يعني هون GCC هي تاني وحدة ألانين، ماشي؟ نرجع للتالت وحدة AAA لايزين، يعني أول وحدة كانت أسبارتيك أسيد ألانين، أسبارتيك أسيد ألانين لايزين، وآخر وحدة أكيد it's the valine. أوكي، عرفنا، قدرنا نعرف السيكونس from the peptide from the mRNA sequence. أكيد name the amino acid that is missing in peptide of individual Y. أي واحد اللي هو missing it's the valine. أكيد explain why this amino acid is missing in the peptide. ليش هيدا الفالين مش موجود in your opinion؟ mutation، أكيد في تغيير بالدي ان اي، لأنه تصنيع البيبتايد أو البروتين جاي من أمر من الدي ان اي، فأكيد في عنا mutation، تغيير بالدي ان اي أدى للabsence of the amino acid. Okay, that was all in our lecture. Hope you understand it well, and if you have any question, ask me on my private. Okay, thank you for watching.